كل سنة وانتم بخير وبصحة وعافية وستر يا رب اللهم امين، وبأهل بيتكم بخير يا رب اللهم امين. النهارده بقى انا هشارك معاكم. انا الاول كنت مختفية فين كل دوت. انا فوجئت، انا داخلة اشوف كده على القناة، فوجئت ان انا بقالي 8 ايام ما بنزلش فيديوهات. بس حقيقي والله كان عندي برد، يعني باباهم الاول جاله برد فعداني وعدت ولادي. اللي يخف التاني يتعدي، اللي يخف التاني يتعدي. وغير ان انا كنت، يعني البرد بتاع الصيف شديد جدًا بصراحة، وغير إن أنا كنت طبعًا مضغوطة عشان حاجات العيد، ويعني ترويق وكده، عايزة أنجز أي حاجة، وكان عندي شغل برضه. فأنا آسفة، باعتذر والله على التأخير ده. يعني أنا حتى من التوتر كنت بانسى أصور بعض الأحيان. فهاشارك معاكم النهارده كده الفيديو إن شاء الله يكون خفيف، وبقية الفيديو إن شاء الله أنزّله الجزء التاني الفيديو الجاي إن شاء الله عشان ما أطوّلش عليكم. يعني ده نُص الشقة والنُص التاني إن شاء الله المرّة الجاية. أنا هنا كنت باعمل إيه، والله هو مش ترويق يعني أوي، تنفيض يعني. هو التنفيض ده يعني على مهلي كده، بعدين هابقى أعمله. بس عشان كان عندي شغل أصلًا حتى اليوم دوّة، رُحت واخدة الصالة كده. أنا ما بارتاحش كده ولا يرتاح لي بال غير أمّا ألاقي الرغوة كده كتيرة ومليانة، وأقعد أدعك كده، وبعد كده باقوم شايلة الرغاوي خالص، وبعد كده أقوم شاطفة. طبعًا لو أنتِ عندِك عفش واطي والكلام ده كله، هو خطر على الخشب. بس أنا عفشي، أنا اللي عندي الصالون ده أصلًا، يعني تخيّلوا هو بقى لي عندي كام سَنة. تخيّلوا، بالله عليكم تخيّلوا. هو كمان يعني إيه، أنا هاسهّل لكم شوية. هو ده بتاع مامتي. الأنتريه بتاعي أصلًا يعني أنا بِعته بعد، يعني بقى لي بتاع 3 سنين كده أو حاجة. بس ده يعتبر بقى له قد إيه الصالون ده، وبقى له فترة كبيرة جدًا. هو نوع الخشب بتاعه ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله كويس. فعشان كده يعني أنا بامسح عادي، وغير إن أنا ما عنديش مكان إن أنا أنقلهم. أنا بانقل كل الكراسي فوق الكنبة وبامسح بقى، يعني هو بيبقى الضرر خفيف. ما عنديش حاجة تانية أخاف عليها يعني خالص، وما عنديش مكان إن أنا أنقل فيها العفش عشان أمسح براحتي. غير إن أنا مع بعض ما بارتاحش غير لمّا، يعني المكان الحتة أمّا أكون برضه قديمة، غير أمّا أكون حاجة لسه جديدة، أو الحاجة لسه سهلة تمسحيها بقماشة ما أعرفش إيه. أنا هاوريكِ قماشة دلوقتي أنا باستسهل بيها، بانضّف فيها كل حاجة، بس لمّا تكون سهلة. بس الموضوع ما يبقى غِبتِ عليها كام يوم مثلًا ما نضفتيش بتاع، لأ لازم أدعك بقى وأصبِّن ورغاوي بقى والكلام ده كله. استخدمت إيه بقى، كل حاجة عندي استخدمتها وأنا باصبِّن الصالة. زي القنبلة اللي أنا باجيبها دي، هي بتبقى ألوان كده مع على بعض، عشان كده تحسّوا إن هي كذا لون. كل ما أصُب بُق كده تدّي لون. بس صبِّنت الصالة وخلّصتها وضبّطت. وكنت باصبِّن السيراميك الأماكن اللي باينة، المفروض أشيل المطبخ وأشيل البوتاجاز والحاجات دي، بس مش وقته لإن كان عندي شغل ومش فاضية. فصبِّنت كده على قد ما أقدر، وأمّا في حتّة بالاقيها لأ صعبة، أو شوية دهون مثلًا، أو في بُقع أو بتاع، باستخدم الباور اللي أنا وريته لكم ده. هو برضه سعره رخيص جدًا. الإزازة دي بتبقى إزازتين مع بعض ب15 جنيه. وزيه زي التاتش، زي اللاستر، زي الفانيش، الحاجات الغالية. زي مش فاكرة اسمه إيه برضه، في بتاع كده أصفر مش فاكرة اسمه إيه. بس كل الحاجات دي غالية، وهو ده زيهم والله قوي برضه ما شاء الله حلو. شايفين إزازة البريسول اللي هي محطوطة على المطبخ دي، أنا متعودة أمّا باشيل التلاجة أو أشيل المطبخ والبوتاجاز، باقوم رشّة رشّة كده تحت الحاجة، ما يبقاش في حشرات خالص من السنة للسنة ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسبب إيه؟ البريسول ده، وده بريسول بس قوي جدًا، اسمه بايجون. هو بيبقى غالي، بس دوري عليه بتلاقيه في أماكن رخيصة. يعني أنا بابا كان جايبه لي في مرة من تحت، والّا مش عارفة جوزي مش فاكرة. من تحت كان سعره رخيص، أرخص من هنا مثلًا 30 جنيه، لإن هو سعره غالي. آمم باعتمد عليه بصراحة من كل سنة. أشيل أي حاجة باقوم راشة بقى، باتطمن إن أنا عندي على طول البيبة بتطلّع مَيّة. بابقى قلقانة جدًا لا تعمل أي حشرات أو كده، على طول تطلّع مَيّة، تطلّع مَيّة، تطلّع مَيّة والله لوحدها، حتى وأنا مش واقفة باغسل المواعين. على طول بابقى قلقانة، فبارُش من البريسول ده اسمه بايجون. المهم بقى كده البتاع دوّة اللي أنا دخّلته، هو ده كنت حاطة فيه كُتب ولادي الأول، بس أنا دخّلته المطبخ بقى لي فترة يعني. بس أنا ما باصوّرش بصراحة، إن المطبخ شوية يعني هاوريه لكم دلوقتي. هو متبهدل شوية، مش باحب إن أنا أصوّره كتير أو ما لوش لازمة. زائد إن كمان الإضاءة أصلًا كمان مش حلوة والله. أنتم شُفتوا الإضاءة أصلًا مش واضحة أوي. أكتر إضاءة عندي كويسة الحمد لله رب العالمين فوق البوتاجاز، يعني هي اللي نافعاني. دي الحلة بقى الكبيرة اللي أنا كنت جايباها، بس للأسف حصل معايا والله حاجة وحشة أوي. أنا كنت جايباها وحطيت فيها الزيت وحاطاها لسه عشان يعني أعمل فيها الأكل. لقيتها إيه بقى، لقيتها مش هتنفع معايا للأسف. يعني لقيتها عايزة العين اللي في النُص بتاعة البوتاجاز مش هينفع تتحط ولا على الطرف ده ولا على الطرف ده، لإن عندي المطبخ ضيّق شوية، فالحاجات جنب بعضها. العين اللي في النُص للأسف مش شغالة. فاتضايقت جدًا والله، زعلت من أنا كنت فرحانة بيها أوي، أوي، وكانت أمنية من أمنيات حياتي إن أنا أشتريها عشان تنجز معايا وقت بدل ما أعمل في كذا حلة. فللأسف يعني هاشوف بقى كده، هاحاول أتصرّف يعني، مش عارفة أعمل إيه. المهم
ممكن احاول اغير في نظام المطبخ بحيث البوتاجاز يكون جنبه واسع، هي تبقى متطرفه، بس مش عارفه تنفع ولا لا. كده انا ظبطت المطبخ يعني من غير والله ما اشيل لسه تحت البوتاجاز وورا الغساله والحاجات دي. انا هنا كنت خلاص عملت الاكل بتاع الوجبات اللي كانت عندي في اليوم دوت، الحمد لله بفضل الله، وقلت اكمل يعني. كده كنت فصلاها عشان كنت هغسلها وبس. ده بعد ما خلصت المطبخ بقى وغسلت مطرح المواعين، انا كنت سايبه العين دي ولا عشان كنت هعمل حاجه، وبعدين قلت اصوركم قبل ما انسى. والستاند ده مطرح ما بصور، وهنا بوريكم ان الحوض واقع. يعني انا عشان كده والله الموضوع مش مستدعي ان انا اصور. ناس كتير بتقعد تقولي صوري الشقه وروتينات الشقه، مش الموضوع مش مستاهل والله. ان بصوا اصلا كمان انا ببقى تعبانه في التصوير جدا جدا وانا بطبخ، لان عشان كده مبقتش اصور قوي. انا يعني الفرن دوت انا مش سايباه مفتوح، هو مكسور فمش عايز يتقفل، وطول الوقت بقى مفيش مكان اقف ليه اصلا. تاني واقفة معوجة وانا بطبخ، وهنا كمان الحوض وقع. تخيلي بقى انا عشان اغسل المواعين ورايا واظبط الدنيا، انا ببقى محتاسة خالص، غير المطبخ اللي اتكسر. انا مش زعلانة والله العظيم، انا بس بقول لكم ليه مش بصور. الحمد لله والشكر شكر. هيجي في مرة ان شاء الله مصيري وهوريكم المطبخ الجديد، واقول لكم اخيرا حملت مطبخ احلامي. بجد بقى، لان اصلا المطبخ ده انا ساعه ما كنت بتجوز انا عاملاه ضد ما انا عاجبني اي حاجه فيه خالص. هبقى احكي لكم مره ليه يعني. المهم احنا لو عرفنا قيمه الصبر وعظمه الاجر مش هنتمنى سرعه الفرج. فالنهارده قلت اعمل حاجه حلوه بقى عشان تاخد وقتها في التلاجة كده عشان العيد. عملت جيلي بعمله زي، انا اسفه طبعا انها مش باينه في التصوير ان فرحانه اني بعمل على عيني الاولانيه، عشان طبعا شفت الوضع ورا الكاميرا بيبقى عامل ازاي، فببقى معوجه جدا. فاكتر عين محببه الي طبعا قريبه. فانا اقول لكم عامه انا عملته ازاي. انا حطيت نص كوبايه ميه، وانا عارفه ان انتوا كلكم عارفين طريقته، بس هقول لكم يعني الفكره انا بعملها بيها عشان يكون اسرع. نص كوبايه ميه على كيس الجيلي كله، وبقلبه بقى يغلي. وكده داب وغلي والحبوب كلها خلاص بقت سايله عادي. اقوم مزوده بقى عدد الكوبايات اللي انا عايزاها. انا كده حاطه نص كوبايه، بزود 4 كوبايات ونص كمان، عشان احنا خمس احنا 5. فانا عايزه 5 اطباق، فبزود بقى ال4 ونص ميه ساقعه. فخلاص هوا بيبقى برد وساقع كمان، وداخل ان هو ايه، تحطيه في التلاجة مثلا. انا بسهل على نفسي وعلى التلاجة، يعني اللي هو ايه، خلاص هتحطيه في التلاجة يبقى جاهز على طول. انا بعايره بالظبط بعددنا احنا بصراحة، مش بالكلام اللي هو كاتبينه عليه. يعني احنا لما كنا 4 كنت بعمل 4 كوبايات بالظبط، مبسيبش منه تاني. بعاير بالطبق. ودلوقتي احنا الحمد لله بفضل الله 5، فبعمل 5. كل ما بيتقل شوية صح بيبقى طعمه احلى بصراحة. ممكن تجيب 2، بس هو انا جبت يعني كيس واحد وعملته كده وكان طعمه حلو. بيكون احلى واحلى لو حطيتي فيه فاكهة كمان، يعني زي ما انت حابة. بعمل ايه بقى ان الحوض مكسور عندي او وقع يعني خالص، الله المستعان، ان شاء الله بعد كده ابقى اظبطه. انا الفراوله على فكره كنت زعلانه عليها قوي، ما جبتهاش وما كنتش لاقيها خلاص في السوق، مشيت خالص. بجد ما كنتش لاقيها، كنت زعلانه. انا بحب الفراوله قوي، الفراوله قوي، والتلاجة كانت بايظه، ما كنتش عارفه اجيب واشيلها، وانتوا عارفين روحها ضعيفه بتبوظ على طول. كنت زعلانه جدا وكان نفسي فيها قوي. فانا نزلت سبحان الله اشتري شويه خضار عشان كان عندي شغل، لقيت فراوله، فما قدرتش ما اجيبهاش، جبت على طول نص كيلو وحاطه بقى انا الطبق الكبير ده بفضل الله. الحمد لله كنت اشتريته من فتره قريبه ووريته لكم. فحطيته بقى كده وقلت اغسل الفراوله الاول، بنضفها يعني وبعدين اغسلها والحمد لله، وهشيلها في الفريزر. وفرحانه جدا ان انا جبت فراوله والله. ممكن بقى اعملها مثلا مربى، ممكن اعملها صوص على اي حاجه حلوه، يعني على حسب بقى. يعني انا كنت عايزه اعصرها بس مش عارفه هتنفع احطها في العصاره ولا لا، او ممكن اجرب اعملها في الكبه. يعني المهم ان انا ايه، هنضفها واشيلها. عامله برضو زي السنه اللي فاتت، كنت عايزه اجيب مشمش واختفى فجاه، ومشمش اصلا ما بيقعدش كتير. في بالي بقى ان انا اشتري، ربنا يسهل، ابقى اشتري وفجاه لقيته اختفى خالص، ما لحقناهوش ابدا. فالموضوع ده بيضايقني قوي كتير قوي، ما الحاجه تمشي وانا ما لحقتش اجيبها، بتضايق قوي والله. الحمد لله رب العالمين لقيتها بقى بتتباع قدامي وجميله، فجبت منها على طول. عشان تشيليها في الفريزر وتبقى مفرفطه كده، ما تبقاش لازقه ببعض، وتبقى سهله وتطلعيها مثلا لو عايزه تعصريها على طول او كده. انا اول حاجه بعمل كده، بنقض الفراوله الحلوه والوحشه بقى خلاص برميها. ولان هي واللي لازم تتغسل كويس جدا جدا جدا، لان هي يعني سمعت قبل كده من دكتور ان سبب الحساسيه اللي بيطلع من الفراوله هو بسبب حشره معينه بتبقى عليها، فتتغسل كويس جدا جدا. بالمناسبه بقى البتاعه دي بتاعت خضار، اصلا بتغسل خضار، بس انا بحب اغسل فيها الفراوله بالذات لسبب، عشان ميبقاش فيها ولا نقطه ميه، بحيث ان انا لما اشيلها في الفريزر بتبقى مفرفطه كل واحده لوحدها. فانت اما تنشفيها قوي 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 ما بتبقاش فيها بقى. طبعا هي بتسهل عليا الغسيل طبعا، بس برضو بتنشفها لي. هوريها لكم بنشفها ازاي دلوقتي.
انا برمي بقى الميه فين؟ برمي الميه في الصرف بتاع الغساله. انا عندي الغساله ليها صرف لوحدها غير الحوض، فانا واقفه بس كده بحيث ان الميه بس ما تطرطش في الارض ومش عارف ايه وكده، بس ما برميش برمي في الصرف بتاع الغساله. بقعد اغسل فيها كتير كتير كده بقى انشفها، بتبقى مفرفطه عشان ما عليهاش ميه. لو عليها ميه تلاقيها لزقت في بعض بقى وضايقتك. لا انت بس انا مش مصوره وانا بنشفها، لان انا غسلتها كتير جدا جدا فقصيت منها حته يعني. بس البتاعه دي، العلبه دي منشفه الخضار، ليها غطا كده بيتلف بينشف الفراوله كويس جدا يعني، او بينشف الخضار عامه، الورقيات. فانا بستخدمها كده، حطها بقى في العلبه وخلاص. لو عايز تاخدي منها واحده بس هتلاقيها زي ما هي، واحده بواحده. اشوفك على خير ان شاء الله. السلام عليكم.